مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في موعد جديد من جنجل مع سبورتاك. كما تعرفوا سنين وجنجل باش تكون خصيصا مع المشاهير، واليوم باش يكون معنا حاضر الاعلامي المتميز والمتالق علاء الشابي. مرحبا بك، نورتنا، ان شاء الله تكون بخير. احوالك لاباس؟ وفي الحقيقة انت ولد الدار وتقرب. اي bien sûr. المهم الصحة لاباس. مرحبا بك. اليوم باش نكتشفوا علاء الكوارجي، باش نبعدوا شوية على علاء الاعلامي ونبعدوا على التلفزة، شوفوا زعما علاء الكوارجي ولا باهي. نجربوا اخويا، يمين ولا يسار؟ انا يمين، اما ما نعرفش ترى جنجل، باش نجربوا برا. للاسف ما نجمش تعمل لنا 20 جنجيله. لا ما نجمش. كانت تنجم تغني لنا شوية على لولو. هو انا نتذكر برا اللي سما معايا ونجومو قمرو قمرو سهرو وانت وانا يو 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 غنيها راه يا حبيبي انا يا حياتي انا كلنا. ميرسي يويو. ايش اخوك cadeau؟ ايش.